إيش وقت بلشت فاطمة الليثي مع حفظ الألقاب الصيام؟ والله تعرف يعني في مدينة مثل كربلاء يعني عادة الأطفال يبدون يسوي لهم تمرين بسيط على قولة أمهاتنا صوم العصافير وكذا وساعات بسيطة، فبدت هالشكل الفكرة يعني، وبعدين لا خلص أخذنا مسار بحياتنا أن نكون يعني ضمن هذه الطقوس. جميل. ومن أي عمر تقريبا بلشت صيام كامل؟ والله الحقيقة يعني من عمر 9 سنوات 10 سنوات بديت يعني أصوم، ولكن يعني صيام الكامل لا، صار بعد عمر 12 سنة خلص بدينا نصوم كامل.